لك روح من هنا. يابا بس عليك اللي افهمك. فهمني شنو المطلوب هسه؟ تليفوني ضاع ودا اخابر اخوي. مو مشكلتي هاي. ما اعرف المشكلة، اسوي انسانيه، الله يخليك تليفوني ضاع. هسه شنو المطلوب؟ المطلوب بس اريد تليفونك اخابر على اخوي خليه ياخذني حتى يوصلك انت بطريقي. ما محتاج اني يوصلني، قالت لك تعال وصلني. عليك بس عليك قول يا الله. هاي شلون انا بالزواحف؟ انا مو زاحف عليك. لا شنو انت؟ تعال انا فكرة انه الزواحف بغرب وكملون بالمعارك. وانا شو علي؟ بالكنايس. وانا شو علي؟ بالزواحف. لا بيش مثلك؟ بالورد بالعطر. هاي شنو؟ هسه مختصر مفيد، شو تريد؟ بس تليفونك اخابر على. okay راح اسويها مساعدة. اي والله ما يرضى عليك. الله اكبر. ان شاء الله يوم الجنة. ناس رقم اخويا. خذ معاك. ايش عليك ايش عليك؟ شنو يصير؟ هاي شنو؟ انت مو قلت تليفوني ضايع ودادق على اخويا وانا مغير. هو هذا اللي قدرك؟ هو هذا اللي قدرك يا زاحف؟ يلا امشي من هنا لا وجهك طلقات. طلقات؟ اي. هاي شنو؟ معبرك نسوان قبل فقيرات خطيه، شو تسوي بيهم بتولد هسه نسوان؟ هسه بعد ماكو فقيرات، كلها سكاكين ومسدسات. والله يلا روح منا. راح بيها احمد. لا شبعوك طلقات، يلا منا.